at the sky. حبايب قلبي، شوفوا لي ال box اللي وصلني اليوم من موقع 60 Street. طبعا هدول منتجات عناية بالبشرة والجسم، هدول المنتجات كلها إماراتية ومصنوعة من حليب الإبل، وكلها طبعا طبيعية 100%. شغلات للوش، شغلات للجسم، حتى شوفوا هذا الصابون عاملينه على شكل جمل، عن جد كتير حلو. وبتصدقوا أول ما فتحت ال box الريحة بتاخد العقل. طبعا هذا الصابون هو للترطيب اليومي اذا انتم بتغسلوا شعركم كل يوم. شايفين هي الصابونه بتكون شامبو، وبتيجي معها كمان هي الصابون الثاني اللي هو بلسم. طبعا هدول كتير مناح للشعر اذا انتم بتغسلوه كل يوم، لانه مصنوعين من مواد طبيعية بخلوا دائما الشعر ناعم ورطب. طبعا حبايب قلبي هدول المنتجات بتلاقوها كلهم على موقع 60 Street، بس اهم شيء ما تنسوا كود الخصم تبعي لحتى تحصلوا على خصم اضافي 22%. Cute والله ده تجدد، يعني احد يخاف من هذا المخلوق؟ والله نور انا اعترف من البيت. اعطينا اعطينا جرب. لا بس عن جد نور والله ما يخاف. هذه قاعد تصارع. يا جماعة دائما دائما نور وشهد دائما هي القعدة تبعهم. عم نغار انا وسيمند، انا وسيمند عم نغار. لا انه الحب الزايد تبعهم. Okay نور حابة تروحي؟ لا حبهم لبعض، فهيك دائما نفس القعدة، دائما مع بعض. هدول ال best عندهم، ال best friend. نور ما بدك تروحي دورة؟ نعمل نفس story. ليك السيارة خرافية، أمي أخذك دورة فيها تبع ميرا. يلا.